محافظة الوادي الجديد أكبر محافظات مصر من حيث المساحة، والثالثة إفريقيا، وثاني أقل محافظة بعد جنوب سيناء سكانا. تقع محافظة الوادي الجديد في الجنوب الغربي لمصر بالصحراء الغربية، ويحدها من الجنوب حدود مصر مع السودان، ومن الغرب حدود مصر مع ليبيا. تبلغ مساحة المحافظة بما يعادل 44% من المساحة الكلية لجمهورية مصر العربية. يرجع أصل تسميتها إلى إعلان الرئيس المصري الراحل جمال عبد الناصر عام 1958 من الميلاد عن البدء في إنشاء محافظة الوادي الجديد. وفي يوم 3 من أكتوبر سنة 1959 من الميلاد وصلت أول قافلة للتعمير والاستصلاح بالوادي الجديد، وتم اعتبار ذلك اليوم عيدا قوميا تحتفل به المحافظة من كل عام. وفي عام 1961 أنشئت محافظة الوادي الجديد ضمن التقسيم الإداري لمحافظات الجمهورية. وتشتهر محافظة الوادي الجديد بزراعة نخيل، وتعد مضرب الأمثال في توافر البلح بكل أنواعه، الصعيدي والتمر والمنثور. وتعد محافظة الوادي الجديد أكبر المحافظات المصرية إنتاجا للبلح، ويعد محصول البلح المحصول الاستراتيجي الأول لأبناء المحافظة. وتتميز المحافظة بوجود آثار تمثل جميع العصور التاريخية، منها الفرعونية والرومانية والقبطية والإسلامية. وتتميز بجمال الطبيعة والهدوء والجو النقي والشمس الساطعة، وكلها من المقومات السياحية الهامة والتي وضعتها على خريطة مصر السياحية. وتحتوي محافظة الوادي الجديد على كنوز علاجية عديدة، من أهمها رمال الوادي الجديد. ويعرف الأجانب الذين يقطعون آلاف الأميال للاستشفاء في رمالها قيمة ذلك جيدا ضمن برامج السياحة العلاجية التي تقدمها المحافظة، وأهمها العلاج بالدفن بالرمال والآبار الكبريتية الساخنة، حيث تحتوي المحافظة على عدد كبير من مناطق العلاج بالدفن بالرمال لعلاج عدد كبير من الأمراض بالمجان.